السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوفو فيه تتمة تاع لي برينسيپ بودجيتير. دونك في لا فيديو اللي السابقة كنا شفنا 4 لي برينسيپ، ودابا غادي نشوفو جوج باش نكملو 6 لي برينسيپ بودجيتير. دونك في هاد لا فيديو ان شاء الله غنشوفو البرينسيپ نيميرو 5 اللي هو لو برينسيپ دو ليكيليبر، و البرينسيپ السادس والأخير اللي هو لو برينسيپ دو سانسيريتي. دونك غنشوفو هادشي باغ ديتاي، غنشوفو شنو هو الفرق بيناتهم وشنو هو لافونتاج تاع كل برينسيپ. دونك كل ما عليكم انكم تركزوا معايا ويلا نبداو على بركة الله. نشوفوا خامس برينسيپ اللي هو لو برينسيپ دو ليكيليبر. دونك اون جلوبال كاين اللي تيقول كاينين 5 لي برينسيپ وكاين اللي تيقولوا كاينين 6. علاش؟ حيتاش بعض الاساتذه ما كيعتبروش لو برينسيپ دو ليكيليبر برينسيپ، حيتاش هو لا باز اصلا تاع لا لوا دو فينونس. دونك كل لوا دو فينونس الاصل ديالو لا اهم برينسيپ اللي هو لو برينسيپ دو ليكيليبر. هذاك الشيء علاش ما كيحسبوش برينسيپ، حيتاش هو لو برينسيپ تاع لي برينسيپ، يعني هو الكبير، داك الشيء علاش ما كيتحسب. دونك ما علينا كي 5 كي 6. دونك نشوفوا دابا اشنو كنعنيو بالبرينسيپ دو ليكيليبر. دونك لو برينسيپ دو ليكيليبر باين من سميتو، ليكيليبر يعني توازن ما بين les dettes et les dépenses. Donc, le principe de l'équilibre budgétaire revoit à la nécessité d'équilibrer les comptes de manière à éviter la présence de déficit dans le budget de l'État. Le principe de l'équilibre budgétaire تيقول بلا une fois نحطو لا لوا د فينونس خاص يكون عندنا التوازن بيناتهم. التوازن بين اش؟ ما بين لي ressources et les dépenses. دونك حنا عندنا دي ressources ديالنا وعندنا دي dépenses، خاص تكون ليغاليتي بيناتهم، يكونوا قد اكزاكتومون كما بحال لو بيلون دو ديبار تاع اللي شفنا في لا كونطابيليتي جينيرال. دونك خاص يكونوا قد لاكتيف قد الباسيف، يعني قد لو ressources ديالنا قد لي dépenses ديالنا. Donc ce principe est très rarement respecté, comme le montre la situation des finances publiques actuelles au Maroc, une hausse de déficit budgétaire qui passe de 3,7 à 4,1 du PIB. Donc هذا هو البرانسيب، هو اننا خاصنا نحترموا هذاك التوازن ما بين لي ressources et les dépenses. ولكن هذا البرانسيب هذا est très rarement respecté، قليل فين كيتحترم بالنسبه للمغرب. حيتاش ديما هذاك الاستيماسيون اللي كنديرو ولا هذيك لا بريفيزيون ديما ما كتخرجش كيما حنا حطيناها. علاش؟ حيتاش باغ اكزومبل كاينين دي مونطون كنحطوهم وفاش كنجيو لا لوا د فينونس، فاش كنجيو للسنه اللي كنبداو بها كنلقاو بلا خاص لنا دي مونطون كبر من هذاك الشيء اللي حطينا في لا لوا د فينونس. هذا الشيء علاش ديما كيخرج لينا في لا لوا د فينونس ان ديفيسيت بودجيتير اللي في المغرب سنه 2020 مشى من 3.7 4.1. دونك تزاد الديفيسيت ديالنا، يعني لي ديبونس ديالنا كثر من لي غوسورس. دونك هذا هو البرانسيپ تاع ليكيليبر، وهادو هما الاسباب علاش ما كيخرجش ديما عندنا ليكيليبر في لا لوا د فينونس ديالنا. ودابا نشوفوا لو برانسيپ السادس والاخير اللي هو لو برانسيپ دو سانسيريتي. اش كنعنيو بسانسيريتي؟ هي المصداقيه في لي مونطون اللي كنحطوه. دونك اين فوا نبغيو نحطو واحد لا لوا د فينونس لواحد السنه، خاص هادوك لي مونطون اللي كنحطو يكونوا لوجيك، ماشي فقط لوجيك وانما يكونوا صادقين في هادوك لي مونطون. يعني فاش نقول نحطو لواحد السيكتور واحد المونطون اكس، خاص يكون بالضبط هذاك المونطون هو نيت اللي كيحتاجو هذاك لو سيكتور. Donc, le principe de sincérité, le principe budgétaire est l'une des 5 règles techniques fondamentales et régissant le fonctionnement du budget de l'État. Donc, le principe 16 la sincérité من بين les principes اللي هما مهمين اللي l'objectif ديالهم كاملين انه هذاك البودجي د ليطا يكون ما امكن قريب للحقيقه وما يكونش ديفيسيت كبير فيه بزاف. هذا لو برينسيپ تيقول لنا بلا il doit se définir comme le souci éthique de garantir l'exactitude de l'information de la loi de finances et la fiabilité de l'équilibre budgétaire annoncé. Donc, خاصنا ما أمكن نرجعوا للبرانسيپ اللي شفنا من قبل، خاص يكون عندنا ليكيليبر وكذلك تكون عندنا لا فيابيليتي، يعني هادوك لو مونطون اللي كان انونسيوهم، يعني اللي كنعلو عليهم في لا لوا د فينونس يكونوا ما امكن قريب للحقيقيه، يعني يكونوا صادقين في هادوك لي مونطون. يعني مكاينش واحد السيكتور كنحتاجو فقط 100 مليون وحنا نحطو 200 مليون، دونك حنا غادي نكثروا ما تكونش المصداقيه في هادوك لي مونطون اللي كنحطو في لا لوا د فينونس.
دونك بالنسبة للبرانسيپ هادو كاينين دي ليميت علاش ما كيتحترمش هاد لا لوا دو فينونس دو سانسيريتي، علاش هادوك لي مونطون اللي كنحطو في لا لوا دو فينونس ما كيجيوش هما اكزاكت. مثلا 100 مليون فاش نبداو في لاني بودجيتير كنلقاو بلي خاصنا مثلا 150 ولا 160 مليون. دونك علاش هاد الاسباب هادو؟ دونك لي ليميت اللي مرتبطين بهذا البرانسيپ كاين اولا لو كارactère évaluatif de certains crédits réduit l'autorisation de parlementaires à une simple prévision. Dès lors, les ordonnateurs peuvent dépasser sans formalité le montant des crédits. بالنسبة للبرانسيپ هذا لي ليميت ديالو هما بالنسبة لي كريدي اولا. دونك باغ اكزومبل فاش كنبغيو نصايبوا لا لوا دو فينونس ديالنا كنحطوا واحد لي مونطون بالنسبة لي كريدي اللي غادي نحتاجوهم في لاني بودجيتير. باغ اكزومبل غنحتاجو مليار تاع الدرهم هي اللي غادي نحتاجو باغ اكزومبل سنة 2020. فبالتالي حنا فاش كنوصلوا لسنة 2020 وكندخلوا كنلقاو خاصنا أكثر من هادوك لي مونطون. هادشي علاش هادوك البرانسيپ دو سانسيريتي ما كيتحترمش. هاداك الشي علاش هادوك لي مونطون ما كيخرجوش ديما صحاح. دونك واخا كنكونوا صادقين حنا في هادوك لي مونطون ولكن ديما فاش كنجيو لاني بيدجيتير كنلقاو بلي خاصنا دي مونطون كبر من هادوك اللي حطيناهم. دونك لي كريدي هما الاولين حينتاج كنحتاجو اكثر من هذاك الشيء اللي استيمينا اللي غادي نحتاجو في لاني بيدجيتير. كذلك عندنا l'existence des recettes reportées au niveau des comptes spéciaux de trésor et les services gérés de l'État gérés de manière autonome qui ne sont pas prises en compte au niveau des prévisions et qui peuvent faire l'objet de dépenses. Donc, ديما قلنا بلا les comptes spéciaux de trésor et l'État et les services d'État gérés de manière autonome segment هادو ce sont des comptes اللي عندهم واحد لا comptabilité ديالهم distinct وعندهم كذلك les dépenses et les ressources ديالهم بوحدهم. هذاك الشيء علاش ديما فاش كنحطوا واحد لوا دو فينونس وكنحطوا لي مونطون ديما نقدروا نقولوا بلي ديما هاد جوج لي كونط كيخرجوا لنا من الجنب حيناش عندهم واحد لا كونطابيلتي ديالهم بوحدهم وكذلك حتى لي مونطون اللي كنعطيوهم بوحدهم. فبالتالي نقدروا نستيميو بلي هاد جوج لي كونط غادي نعطيوهم واحد المونطون ما باغ اكزومبل 100 مليون 100 مليون. ولكن فاش كنجيو كذلك بالنسبه لاني بودجيتير فاش كتبدا كنلقاوهم بلا خاصهم كثر. فبالتالي هاد جوج ليطا ديما هما كيكونوا محطوطين في واحد الخانه بوحدهم وعندهم كونطابيلتي ديالهم بوحدهم وكذلك حتى لي ريسورس ديالهم بوحدهم يقدروا يتزادوا وما نقدروش نقولوا لهم لا. دونك هاد لي كونط سبيسيو دو تريزور اي لي سيغمون هما اللي كيخليو انه هذيك المصداق هذوك لي مونطون اللي حطينا ليهم ما كيخرجوش ديما اكزاكت. دونك هنا ما كنحترموش لو برينسيپ دو سانسيريتي. وفي الاخير كذلك من بين لي ليميت ديالهم بانه بالنسبه لهذا البرينسيپ باش نجيبوا داك الشيء اكزاكت وباش نجيبوا هذوك لي مونطون مضبوطين 100% خاصنا بزاف تاع لي دوكيمون بودجيتير اي كونطابل se rapportant aux prévisions à l'exécution. دونك هنا فاش كنبغيو نحطوا لا لوا دو فينونس كان بريفيزيون كناخذوا واحد لا بريفيزيون ولا واحد ليستيماسيون انطلاقا من لي دوكيمون بودجيتير اي كونطابل. Par exemple, من عند خاصنا بزاف لي زانفورماسيون على لي سيتويان لو بارلمون لو كور دو كونت اي لي يونيفرسيتير اي لي سوسيتي سيفيل اكسيتيرا. دونك خاصنا واحد المعلومات على جميع لي زاجون ايكونوميك اللي تيكونوا عندنا في لو باي. دونك هاد لي زانفورماسيون كاملين خاصنا نجمعوهم باش تكون عندنا دي زانفورماسيون بريسيز اي دو كاليتي qui permettent une bonne lisibilité des finances publiques. دونك الا كانوا عندنا هاد المعلومات هادو كاملين فبالتالي غادي نعرفوا كيفاش نقراو ونعرفوا لي ريسورس ديالنا ولي ديبونس وبالتالي غادي نجيبوا هادوك لي مونطون اكزاكت وبالتالي تكون عندنا une meilleure évaluation des risques. ولكن المشكل في انه باش نجمعوا كاع هاد لي دوكيمون بودجيتير اي كونطابل كيطلب منا وقت كبير وكثير. هذاك الشيء علاش فقط غير كنستيميو. باغ اكزومبل الا بنشدو لا بوبولاسيون كامله كناخذوا فقط واحد البارتي منها حيت صعيب بزاف انك تاخذ لي دوكيمون تاع لي زاجون ايكونوميك كاملين. دونك فقط حنا غير كنستيميو ولا كنديروا فقط واحد لا بريفيزيون. هذاك الشيء علاش فاش كنحطوا لي مونطو ديما كيخرجوا ماشي حتى لهاد ديما تيخرجوا غالطين. دونك هذا هو السبب علاش. دونك دابا شفنا لي ليميت ديالهم. دونك كاين الاول بالنسبه
لي كريدي اللي كناخدو ديما كيطلعوا كبر. كذلك بالنسبة لي كونت سبيسيو دو تريزور اي لي سيغمون عندهم كونطابيليتي ديالهم بوحدهم، وكذلك لي دوكيمون بودجيتير اي كونطابل ماشي كافيين باش نجيبو هادوك لي مونطون اكزاكت. دونك هذا كان كل ما يخص هاد لا فيديو هذا، كملاحظة بسيطة بأنه هاد الشيء اللي كنراجع معكم دابا فقط تقدروا تكملوا به، ولكن ما كافيش بتاتا. خاصكم ضروري انكم تشوفوا الكور تاع لي بروف ديالكم، وكذلك داكشي اللي كيتقال في لي فيديو. دونك نتمنى ان الشرح يكون واضح ومفهوم، نكون انني وصلت لكم الفكره. دمتم في رعايه الله وبالتوفيق.